يا اهلا وسهلا، تفضل تفضلوا. بعد قلبك. تفضل عزيز. غالي. يا اهلا وسهلا. يا هلا بيك، يا هلا بيك، استريح ابني استريح. اللهم صل على محمد وال محمد. خوش بيت، ايش قد ما مساحته؟ شايف بيت؟ والله ما شاء الله. الله بالخير. الله بالخير والعافيه. امرونا عمي، امر خدمه. ما يمر عليك ظالم. إيه. بس ريحتكم جابتنا. ريحتنا؟ اي اخوي. ريحتنا شيء يعني طيبه مو طيبه؟ تعضعض. حياك الله عمي. زين هذا شنو هذا جابه وياك؟ هذا وليدي. هذا جبته من امريكا خصيصا على بنتك، يريد يخطبها، ما ادري شنو عاجبته. عمو هاي شنو هاي؟ هو من امريكا هذا، هو يعني مدبرج. يا عمي قصدك مدبلج. اي. حياك الله، اهلا وسهلا. بعد قلب الغالي. يا عمي انت مو امريكا؟ Yes. منين عرفت بنتي؟ Ve son خور كنا بنسكنش كنا حالي بنسكنش كنا هلا هربا نسكنش كنا بلا. يا عمي شو صار ترطيني ما تفهمني؟ حقك حقك، هذا ابني المدلل امريكي. عم الله بالخير. الله بالخير. هذا ابني. اي. ويقول انا شايف بنتك باليوتيوب، هذا الاحمر، يقول له معجب بيها، فاقد على ريحتها مال شني، يقول عطرها يموت. زين زين، هي بنتي وسخه. وسخه؟ اي، والاخ هنا نظيف، شو راح ترى هاي؟ وسخه. هي وسخه عم وريحتها هذا ابنك اليوم يسبح 5 مرات، انا 5. لا عمي ما تفيد، يعني بدك نظيف. انظف من النظافه. لا خلاص يلا ما تفيدني. ايش تفيد؟ جيب لي واحد نظيف. ابويا هذول ايش فيهم بلاوي يتراكضون؟ اقعد ابويا اقعدي. ابويا عبوه، هذول ناس نظاف. اي ابويا. اي، وانا اريد واحد وسخ مثلك تكون ريحته تقتل. انا حالفه اتزوج واحد وسخ. اي جماعه الشكل. الباطه ما يزين. اي ابويا عبوه، هو هذا المطلوب، كون باطه هيك وبيشمبلان. لا ابويا اريد باطه بيه عرضه. اي ابويا ما دام يجي الحكي راح اقوم اجيب لك شاي. يلا ابويا. اقول لك نهايته هذا هو بعد عمك لا تعبني ولا تعبك. قبل شويه جابوا على علي وما اعطيته اياه. بعد ما بي مثل ما قلت لك. بدل شنو دم؟ هاي بعد عمك، هاي اذا عندك وصاخه قذاره. نعم. اي خليها. ما شنو هاي سالفة؟ هاي خلي هدومك القذره. انا اخوك بعد ما بي. والله هاي نهايته وهو يشتغل ترى. يابا السلام عليكم. السلام. عمو شلونك؟ بين عليك فد الاسابيع. قول. يابا يابا بس اقول لك شغله، انه تعبت اخر شيء لقيت وحده وسخه. اي يا الله. إي، وداعتك شيخ. ان شاء الله جايه ابو محمد زينه. الله زينه يخليك. وخير علينا. اي وين؟ يابا نروح نخطبها، وسخه ومشهوره باليوتيوب، ريحتها واسطه دمش. عبر القارات. مش نبغى نسوي، مش تعبنا هو ما لقينا له، خلينا نروح نشوف. عمي وين ابو حسين؟ يا قنادر امش امش. يا اهلا وسهلا، اللهم صل على محمد وال محمد. يا ريحه الى ريحه. الله يحفظك. يا اهلا وسهلا. يابا ولا ردت روحي. اهلا وسهلا. انا مرتاح. هاي الريحه سريع، سريع. ابوي هاي الريحه الوسخه اللي اقول لك عليها. سريع سريع. يا اهلا وسهلا، يا هلا بريحه هلي. هلا بيك، شلونك؟ حياك الله. يا عمي امروني، جيتكم على راسي. والله ما يمر عليك الا الكلب ابن الكلب، احنا جايين كم وطبينا مثل ما تقول هذا شو اسمه الباب. اي حياكم الله. قبل انت تعرف صراعي وتعرف شو انت كبريت وانا كبرت وتزوجنا. كبرنا والله. يوم طبينا لك من الباب ما عدينا منك او جينا منك. فشوف ابننا إي. هيك وسخ ما يسبح ويا ابو محمد. ريحتنا عامره احنا بالمنطقه، ريحتنا عامره تعرف. هذا عمري احنا تقتل. تقتل مفولمه شوف. يا عمي معاذ يوخر. فاحنا مثل ما تقول احنا جايينكم ما نريد نتعبك وانت مبين تعبان. انا لقيت هذا هنا مبين عندك طلابه. اي الفرحة على والدي. ابوي ريحته اقوى. ابننا يريد يتقدم على بنتكم وعلى سنة الله ورسوله وانت مطالبك واحنا بخدمتك. انا صراحه بنيتي انا مربيها على ايدي. والنعم منك وبين التربيه. تقتل، واريد واحد يكون اوسخ من يمها، يكون ريحته توصل للركب. وصلت. وصلت؟ إي. حتى الزواج نزل. شنو مطالبك؟ حاضرك غايبك جايك رايحك. واحنا نريد نسمع شنو مطالبك. والله يا عمي انا مطالبي 10 حاويات وكابسه مال زباله. اخوي بعد عمك احنا مثل ما طبينا من الباب استقبلنا. انا هاي المطالب ما اقدر، عيني يا ابو محمد. الله شو تقول؟ والله انت بعد مثل ما تفضلت انت كلامك يخبط. فهو على كلامي كله خيسه. انا مطلبي ولا اريد من يمك، انت ردت من يمي 10 حاويات. زين ليش ما اسوي 5 وعندي قطعه مال زباله؟ ابوي هاي القطعه مالتني، هاي مال زباله. ما لك شغل يما، انا راح استلك اياها بحاويتين. اي عيني نسوي 5. ايش الحكي انا موافق. انا بخدمتك. إي. بس قوم جيب لنا القذاره. اي تدلل. انا افرح معنا امك. شلوني بعد عمك اذا ما الوز لك اياها. قذاره. والله بيك ريحه. يلا. السلام عليكم. بعد عمك. ولك هاي شنو؟ ريحتها ابويا لنا واصله. ويش يا ريحة؟ محمد ريحتها لنا واصله. تهيز ريحه تهيز؟ ولك متت انا. بعد قوم ابوس ابوي بعد ما انت. الخرا قوم ابوس عين هاي بنيتك. عين هاي البنية. ويا اهلا وسهلا بيه. شم القذاره. جتك القذاره، الله اكبر ايش قد حلوة. اختار لو ما اعرف اختار انا ابنك. راضي بيها. اي ابوي ريحتها تهيز وحموضه وسخ. اقول لك والله صدعت. زينة. هي هاي ابوي. يا عمي هسه انتم شفتوا المرة؟ والله شفناها معدله. كلها مبينة، الوسخ مبين. اقتنعتوا. انا مقتنع مليون، انت مقتنع؟ ابوي مقتنع انا اسمع شو ما مقتنع. بس انا يا عمي اريد اضمن مستقبلها. بيش بحاويه بكابسه. لا بقاع. هي موجودة القاع، انا قلت لك من البداية. حلت البركة. بس الذبان مالتكم شو توقع؟ اي هاي. شو يطير الذبان عندكم هنا يتمشى. يا الله. يا ابوي يا عمي انت ابو وين؟ انا ابو ووده. ابو ودي. يا عمي رحمه يوديك، انا لازم اشوف القاع. خدمتك انا باكر نروح ونتوكل على القاع ان شاء الله، وما يكون خاطرك الا وسخ. يا اهلا وسهلا. تفضل. هاي القاع وانت شوفت عينك مثل ما ردت اثبات احنا وعندنا سند بيها. ايوه. هسه الاولاد وين راحوا؟ ودوا لك الخمس حاويات. ايه. باي قاع وانت بعد تامرنا بشيء وانا بخدمتك. لا خدم ربك رحم الله والديك ومشكور. وانتم طبعا طلعتوا ثقة. لا بعد عمك احنا بنريد نسوي شغله لازم نوجب عليها. اي والله. يا عمي انت لا يظل ببالك، ترى هاي الله وكيلك هي وصفه وهذا الوصف. انا اعرفك. ايه. وهذا من حقك، واحنا يعني لازم نوفر لهم البيئة اللي يحتاجوها. رحم الله والديك انا اقدر وهي مثل ما تقول الطيور على اشكالها تقع. إيه طبعا. هي زين للزين. اي والله. والمو زين المو زين. فهي هاي دنيتنا احنا صارت. والله صحيح. يعني شو تسوي؟ انت مثل ما تريد احنا هم نريد، وان شاء الله ما يكون خاطرك الا طيب، واللي تريده يصير بعد. تامرني بشيء انا بخدمتك. طيب. وريحتكم ان شاء الله عامرة بالمنطقة. خلي شوف شوفة عينك، شوف متروسه وسخ. هاي رحمه الله مشكور يا طيب. خدمتك. انظف من النظافة. لا خلاص الشغلة ما تفيدني. شو تفيدك؟ عمي انت مو بامريكا؟ Yes. شو عرفت بنتي؟ Ve ben şu oraya sonraki isim bakan hani biz konuya. يا عمي شو صار ترضينا هنا، فهمني ما تقدر تفهمني شيء، ما تقدر تفهمني. ابوي عبر هذول ناس نظاف وما يوالمونا. كمل. زين ابني انت مو بامريكا؟ Yes. شلون عرفت بنتي؟ ولا انا.